بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. والكافرون هم الظالمون. والكافرون هم الظالمون. والكافرون هم الظالمون. بل الظالمون في ضلال مبين. بل الظالمون في ضلال مبين. بل الظالمون في ضلال مبين. والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. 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 وقد خاب من حمل ظلما. وقد خاب من حمل ظلما. وقد خاب من حمل ظلما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم ورجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم ورجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم ورجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا وفي الآخرة عذاب عظيم. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.